رمضان كريم وكل سنة وانتم طيبين. عارفين ان احنا بنخاف من الالتهابات منخفضة الشدة طويلة المدى عن الالتهابات الحادة اللي ممكن تحصل لك بشكل يومي، لانك بتبقى واخد بالك من المشكلة وبتحلها. انما المشكلة الاكبر في الالتهابات طويلة المدى منخفضة الشدة، لانها بتأثر على خلايا واعضاء في اجسامنا وممكن تضرها تماما. ممكن تدخل على البنكرياس تدمره، وبالتالي يجيلك مرض السكر. ممكن تضاعف لك الحرق لانها بتأثر على الميتوكوندريا اللي هي اساس الطاقة في الجسم، وبالتالي تلاقي حرقك بيضعف من غير ما تعرف سبب مهما عملت دايت. كمان انها ممكن تاثر لك على المفاصل وتعمل لك التهابات شديده في المفاصل. كمان الجسم بيبقى اكثر عرضه ان يحصل فيه سرطانات. الالتهابات دي ما بتحصلكش من يوم وليله، نتيجه عادات غير صحيه استمريت عليها لوقت طويل، سواء زيوت مهدرجه في اكلك، دي ابيض، سكريات. ده على المدى البعيد بيعمل لك المشكله دي، لانه بيعمل حاجه اسمها اوكسيداتيف ستريس. يعني ايه؟ يعني بيطلع لك حاجه اسمها شوادر حره، دي بتبقى في حاله نشاط. فعشان توصل لحاله الاستقرار بتروح تاخد ده من اي خليه في جسمك، دي ان ايه، اي خليه ممكن تاثر عليها بشكل سلبي وتضرها. طيب الحل ايه يا دكتوره؟ هتزود في اكلك مضادات اكسده عاليه، سواء فيتامين ايه نسبته عاليه في الكبده والجزر واي حاجه لونها برتقاني عموما، فيتامين سي سواء جوافه، فلفل الوان، او كمان ليمون وبرتقال، وفيتامين اي. دي فيتامينز مضادات اكسده بتعالج لك مشكله الشوادر الحره دي. كمان من احسن الحاجات ومن احسن مضادات الالتهابات اللي ممكن تاخدها وتدخلها في اكلك بشكل يومي الكركم، لان في ماده اسمها الكركمين. الماده دي مضادات التهاب قويه جدا. كمان الفلفل الاسود مضاد التهاب قوي، لان في ماده اسمها البيبراسين. الماده دي مع الكركم بتزود من مفعول الكركمين وبتزود من تاثيره كانتي انفلاماتوري. حاجه اخيره، الثوم فيه ماده اسمها الاليسين. الماده دي حلو جدا انك تدخلها في اكلك بشكل يومي، بس بشرط انك تفرم الثوم مباشره قبل استخدامه، لان الماده دي ماده طياره، فانت ممكن اصلا تخسرها وما تستفادش منها لو كلت الثوم الفص صحيح كده من غير ما تفرمه، او انك تفرمه وتقعد وقت طويل سايبه من غير ما تستخدمه مباشره. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وفولو وشير عشان الكل يستفيد. رمضان كريم وكل سنه وانتم طيبين.